وباز والله الا حتى باز. والله ودي اخوتي الا كاينين شي بعضين يا تتلقى المضاوه مقلعه القرد وترى تيسقط الناموس، وتتلقاه هو غا تيدخل وتيخرج، وتتلقاه هو غا تيقدم، وفي الاخر كيقول لك انا راني حاضي المراة. واش مع القربوز؟ يا المراة راه عمرها ما تتحظى. شتي المراة الا بغيتي تحضيها حضيها بالمعقول، وتشارك معها الاحسان، وتمشى معها بالنية. ها اللي تيحضي المراة. وما شتي المراة الا بغاتك يا والله تتشطحك في هاد الصبع الصغير هذا، تشطحك فيه. ها المراة كتحظى بالمعقول، تشارك معاها المعقول، وتشارك معاها الحلوة والحاره. ها باش تتحظى المراة. المراة ما عمرها كتحظى، المراة كيحظيها عرضها، المراة كتحظيها الحشمة ديالها، المراة كتحظيها رزانتها. ها اللي تيحظي المراة. يودي معاك القربوز هاد المعلومة لا تعود خاصك، يبقى انت غير حاضي المراة. تشاو.